السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بالف خير. شوفوا البنات، طليت عليكم بهذا الفيديو خفيف باش نقترح عليكم واحد المشروع. كاين بزاف من النساء ولا بزاف من الاخوات يحبوا يديروا مشاريع يعني وما يلقاوش شكون يوجههم. يحبوا يكون عندهم les pages professionnelles باش يسوقوا للمنتوج تاعهم وما يلقاوش اللي يوجههم، parce que راكم عارفين يا البنات حنايا في الوقت اللي رانا فيه، يعني ما نقولكش كون يسيبوا النفس تاع سيدي ربي يقطعوها عليك. المهم اللي راهي حابة تطور من نفسها ولا تبدا مشروع، يكون مشروع عنده اساس وقوانين، يعني تعرفي كيفاش تدرسي المشروع تاعك. حابة تطوري من نفسك وديري حاجة اللي تخرجي بها بالفايده، ارواحي عندي للتعليقات، خلي لي commentaire، نبعث لك الرابط ولا نبعث لك تاع ال numéro تاع الواتساب.